عارفه شنو عندي؟ اللي انت صايبتيه وانت حطيتيه وقلتي نصيفطيه لداركم ونصيفطه للقنصليه. عارفه شنو عندي؟ تصويره ديال سروالك اللي بدمو راه كاينه. تعاود تكذبوا على الناس باش تقولي بنتي لا ما دارتش ما فعلتش. حنا التقليد ديال المغاربه، التقاليد المغربية كنديروا السروال. واش تقاليد ولا ماشي تقاليد؟ هاي جاوبوني، واش هذه تقاليد مغربية ولا ماشي تقاليد مغربيه؟ جاوبوني، هذه تقاليد مغربية شعبيه. بغيت نجاوب هذا. واش جاوبوني الله يجازيكم بخير، واش السروال المغربي تقليد؟ لان الام ديالها قالت لها نشري لك داك السروال، شي ما قالت لها لا ويلي ما نديروش. واش تقليد ولا ماشي تقليد؟ ها الناس يقولوا وحدين تيقولوا لا. هذا شوف القاطع، عقلية القاطع. واش التقاليد ديال السروال واش مغربية ولا ماشي مغربية؟ اذا الانجليزية في الانجليز، عقلية القاطع في الانجليز، التقاليد ديال الانجليز. هما البنات يكتبوا بي تقاليد مغربية، تقاليد مغربية.